كنت راح اقول لك يا ماما اهلا بيكم اهلا بيكم كده بوظت الدنيا ايوه كده هاي انا هنا يا نلنا صور مباشر مباشر مين مباشر صور مباشر على القناه مباشر بيتصور من على اليوتيوب ذات نفسه مش من الكاميرا انا مش عبيطه يا حبيبي مش عارفه ان اللون الازرق ده حلو عامل زي ما يكون نجوم ايه تصور ازازه الميه كل حاجه